ما كنتش قادرة أصدق إني هعمل اللي بعمله بعد وفاة جوزي. أنا عندي 47 سنة وعندي ولد وبنت، وجوزي توفى من 3 سنين، وكان محترم جدا وما كانش حارمني ولا حارم ولاده من أي حاجة. قبل ما يتوفى بسنة كنا مجوزين ولادنا الاتنين وعايشين أنا وهو في شقتنا اللي مأجرينها إيجار قديم. ومن بعد ولادي ما اتجوزوا بقى جوزي هو الحاجة الوحيدة اللي عايشة علشانها، وهو ونسي في الدنيا. أول ما جوزي بيروح الشغل ببقى قاعدة في البيت لوحدي وحاسة بملل وزهق فظيع، وببقى مستنياه يرجع من الشغل علشان يهون عليا الوحدة دي. لحد ما حصل اللي حصل من 3 سنين وجوزي توفى، وأولادي بقوا يزوروني كل شهر مرة، ده لو حد افتكرني. ما هو كل واحد خلاص، كل واحد بقى منه لحياته ومحدش فاضي، وأنا عايشة على المعاش بتاع جوزي. بس اللي اكتشفته إن الموضوع مش موضوع فلوس وبس. بعد ما جوزي توفى وبدأت أكون لوحدي، بدأت أحس إني بموت بالبطيء، ومحدش بينفعني ولا بيسأل عليا. وأنا وقت ما كنت متجوزة جوزي ما كانش بيخليني أختلط بحد، ولا ليا أي علاقات بأي ستات، ولا عندي أصحاب خالص. وده حسيته بعد ما بقيت لوحدي، وبقيت مقضية معظم وقتي مع التلفزيون والمسلسلات، يا إما على التليفون. بس من حوالي سنة بالظبط بدأ يظهر في حياتي شخص جديد، ومعرفش ازاي بقى شاغلني بالطريقة دي. الشقة اللي أنا عايشة فيها في الدور الأخير، والدور ده عبارة عن شقتين، والشقة اللي قدامي متوضبة بس ناقصها شوية حاجات كده ومقفولة. واللي كنت أعرفه من زمان إن الشقة دي بتاعت صاحب العمارة، ومعرفش أي حاجة تانية عنها. أنا من ساعة ما اتجوزت والشقة اللي قدامي دي مقفولة، لا حد بيدخلها ولا حد قاعد فيها. وكنت واخدة راحتي في الدور كله، وساعات بسيب الشقة مفتوحة لأني ساكنة في آخر دور والدنيا بتكون حر، فبسيب الباب مفتوح يعني علشان يجيبلي شوية هوا. لحد ما في يوم من الأيام سمعت صوت تخبيط في الشقة اللي المفروض إنها مقفولة من زمان. فأنا بصراحة خفت جدا، وفي نفس الوقت عاوزة أعرف مين الناس دي. بصيت من العين السحرية، لقيت شاب واقف قدام الشقة وفي ناس تانية جوه. بعدها بشوية الناس اللي كانت جوه في الشقة نزلوا، وأنا كل ده واقفة ورا الباب بشوف ايه اللي هيحصل، وبحاول أسمع بيقولوا ايه، بس طبعا ما فهمتش حاجة. بعد ما الناس اللي كانوا جوه مشوا فضل الشاب ده لوحده. قلت اما افتح الباب كده كأني بعمل اي حاجة واسأله هو مين، وهل هو اشترى الشقة ولا هو ابن صاحب العمارة مثلا، ولا هيأجرها. ما انا بصراحة مش عارفة، يعني مش عاوزة حد يقعد في الشقة اللي قدامي دي خالص علشان انا افضل قاعدة براحتي. المهم فتحت الباب وكان هو واقف جوه الشقة، والباب بتاع الشقة بتاعته مفتوح، ولقيته شاب كده عنده حوالي 35 سنة. فقلت له سلام عليكم، قال لي وعليكم السلام. قلت له هو حضرتك ساكن جديد هنا؟ قال لي أنا ابن صاحب البيت، بس كنت مسافر برا من وأنا عندي 20 سنة، والمفروض إن دي شقتي اللي أنا هتجوز فيها. قلت له ربنا يكرمك ويوفقك، ودعيت له. قلت له عموما أنا زي والدتك، لو احتجت أي حاجة ابقى قولي. ودخلت شقتي وأنا متضايقة بصراحة إن في حد هيقعد في الشقة، بس قلت مش مهم، بدل ما أنا قاعدة لوحدي كده على الأقل أحس إن في حد جنبي. بعدها بيومين نزلت أشتري حاجات من السوق، وكنت جايبة شنط كتير
وبالعافية وصلت بيهم لمدخل العمارة. نزلت الشنط من ايدي ووقفت اريح شوية. في الوقت ده لقيته جاي من بره. اول ما شافني واقفة كده في المدخل قال لي عنك يا طنط. قلت له ربنا يخليك يا حبيبي. تسلم يا رب. انا هقدر اطلعه. قال لي اقسم بالله ما يحصل. استريحي انت براحتك وانا هطلع اطلع لك الحاجة، وانت بقى اطلعي براحتك. وخد من ايدي الشنط وطلع بيهم. وانا بعدها بشوية طلعت، وانا على السلم قابلته وهو نازل، ولقيته بيقول لي انا رنيت الجرس علشان حد ياخد الشنط بس محدش فتح لي. قلت له ما هو مفيش حد، انا عايشة لوحدي. قال لي ازاي يعني عايشة لوحدك؟ انتي سنك صغير على كده. قلت له طيب معلش مش هينفع نتكلم كده على السلم، لما نكون فوق نبقى نتكلم براحتنا. وطلعت الشقة ودخلت الشنط، بس الكلمة اللي قالها لي عمالة ترن في وداني. لما قال لي انتي سنك صغير حسيت ان في حد اداني امل للحياة، بعد ما كنت خلاص بدأت احس اني فقدت كل شيء. في نفس اليوم ده بالليل سمعت صوت الباب بتاع شقته بيتفتح. بصيت من العين السحرية لقيته لوحده، بس طبعا انا مفيش كلام بيني وبينه قوي علشان افتح واكلمه. بعدها لقيته هو بيخبط على الباب عندي، خبطة خفيفة كده. ففتحت له وقلت له انت ليه ما رنتش الجرس؟ قال لي بصراحة انا خفت تكوني نايمة ولما رن الجرس اصحيكي او ازعجك. بقيت اقول في سري معقول يعني في حد بيحس بالناس كده؟ قلت له لا انا صاحية. انت كنت محتاج حاجة؟ قال لي انا بس كنت عاوز اعرف يعني ازاي حضرتك وازاي عايشة لوحدك، وانا اسف جدا لو هتدخل يعني في خصوصياتك، بس انا الموضوع مضايقني. قلت له الموضوع بسيط جدا. انا كنت متجوزة وجوزي الله يرحمه توفى، وعندي ولد وبنت ومتجوزين، وكل واحد فيهم عايش في مكان. قال لي طيب هطلب منك طلب. قلت له اتفضل. قال لي اعتبريني زي ابنك التالت، واي حاجة محتاجاها اطلبيها مني في اي وقت، انا جارك ومش بعيد عنك. قلت له ربنا يكرمك يا حبيبي. وقلت له هو انت قدامك قد ايه ان شاء الله يعني وتتجوز وتسكن جنبي؟ قال لي والله انا لسه خاطب اول ما نزلت مصر، ومتفق على سنتين خطوبة اكون يعني وضبت الشقة فيهم براحتي. قلت له ربنا يكرمك ويكتب لك الخير، انا زي والدتك ولو احتجت اي حاجة تسألني عن اي حاجة او تاخد رأيي في اي حاجة مش هتأخر عنك. قال لي زي والدتي ايه؟ انت شكلك اصغر مني في السن اصلا، ما شاء الله عليكي. قلت له انت بتعاكس ولا ايه؟ قال لي لا والله بس فعلا شكلك صغير، اللي يشوفك ميديلكيش سنك خالص، واللي يشوفك يديلك حاجة يعني و30 سنة. كل ده واحنا واقفين على السلم، بس لما لقيته انسان ذوق كده قلت له طب اتفضل ادخل بدل الوقفة دي. قال لي لا والله مرة تانية، انا هنزل اشتري شوية حاجات كده. قلت له ماشي. سابني ونزل وانا عمالة افكر في كلامه اللي خلاني احس اني رجعت واحدة صغيرة عندها 20 سنة، وكنت طايرة من الفرحة بكلامه. وبقيت استنى اليوم اللي بيطلع فيه شقته علشان يعمل فيها حاجة عشان اتكلم معاه شوية، لان ده بقى هو الشخص الوحيد تقريبا اللي قريب مني. ومرة مع مرة ويوم مع يوم بقينا اصحاب وبحكيله عن كل حاجة تخصني، حتى لو ابني مزعلني او بنتي مزعلاني بحكيله على كل التفاصيل، واعتبرته حد مني. وهو كمان بقى يحكيلي عن خطيبته وعن المشاكل اللي ما بينهم، وقد ايه هي انسانة بتحب نفسها ومش واقفة معاه ومش بتساعده في حاجة. وكان بيقولي ان هو عايز يفركش الخطوبة بتاعته، وانا رفضت وقلت له كل البنات كده، كل البنات دماغهم صغيرة، بكرة تكبر وتتعلم. قال لي ده انا على كده اتجوز واحدة كبيرة احسن.
على الأقل هتريحني ومش هتوجع دماغي. قلت له: انت ترضى تتجوز واحدة كبيرة؟ قال لي: اه طبعا ارضى.